تخيل ان براند لمنتج واحد بس قدر يخلي نفسه موجود في كل حتة في العالم. فريقين في سباقات الفورمولا 1، 5 فرق أندية كرة قدم، فريق ايس هوكي. تخيل ان كل الممتلكات دي واللي مفيش شركة في العالم لمنتج قدرت تعمل حتى لو نصها، كل ده بيملكه شركة واحدة بس. والموضوع مش مقتصر على الممتلكات او مقتصر على الأندية. مفيش حفلة او نشاط رياضي اذا كان ماراثون او سباق الا واسم الشركه ده لازم يتذكر فيه. ايفنت للجيمرز هتكون الراعي الرسمي بتاع الايفنت ده. رقم قياسي، كسروا ارقام قياسيه لا حصر لها. رعاة للستريمرز على تويتش، وكل ده تحت شعار واحد بس. واللي بالمناسبه الشركه دي في 2019 اتباع من المنتج بتاعها 7.5 مليار عبوه، واللي بمعدل عبوة لكل بني آدم موجود على الكوكب. السؤال هنا بقى، ازاي شركة بتعمل منتج واحد والحد من فترة قريبة ما كانوش عندهم غير طعم واحد بس قدروا يعملوا كل ده؟ الشركة دي هي ريد بول، وهي دي قصتها. في صيف 1982 رجل الأعمال النمساوي ديدريتش ماتيشيتس يقرر انه يقضي اجازته في تايلاند، ولكن اصيب بظاهره اسمها الجيت لاج. الجيت لاج ده بيجي بسبب لما تسافر لفتره طويله جدا وتعدي على اكثر من تايم زون مختلف، واعراضه مش بالشيء المرعب ولكن بيسبب لك صداع، ارهاق، الم في المعده. المهم هذا الرجل وهو في تايلاند قرر انه يجرب مشروب اسمه جراتينج دينج. اول ما شرب المشروب ده حسن من حالته في ساعتها من اعراض الجيت لاج. وبالمناسبه جراتينج دينج ترجمته للانجليزيه معناه ريد جاور، والجاور هو الطور، وبيبقى غالبا موجود في جنوب شرق اسيا. ولو جمعنا كل الكلام ده مع بعضه هنطلع بالاسم اللي نعرفه دلوقتي الا وهو ريد بول. ديدريتش ماتيشيتس يقرر انه ياخد المنتج ده معاه لبلده النمسا بكامبين جديده وبطريقه عرض مختلفه. قرر انه يسوق للمنتج بتاعه على انه مشروب طاقه، انرجي درينك. عرض الفكره على مستثمرين كتير جدا، ولكن اغلبهم كانوا بيرفضوا لان هم كانوا شايفين ان المنتج ده ملوش اي سوق خارج اسيا. راح جاي ديدريتش اعطيها وضعيه if we don't create the market it doesn't exist، وركبوا جنون العظمه بتاع الساعه 12 بالليل، وراح جاي مستثمر في المنتج بتاعه $500,000. وبعدها شاركوا سي او بتاع جراتينج دينج ذات نفسها بقى برضو $500,000. وبعدها اطلق المنتج باسم ريد بول في النمسا سنة 1987. ولان النمسا كانت جنب المانيا فاغلب الارباح بتاعت المنتج كانت بتيجي من المانيا، والمانيا كانت في الاول منع اصلا ان المنتج ده يخش، فكان بيتم تهريب. بعد كده انتقلت من سلوفيكيا للمجر، والمانيا سمحت بدخول المنتج ووراهم انجلترا. ولما دخلت ريد بول السوق الامريكي كانت بتبيع في اليوم الواحد 1,000,000 عبوة في اليوم الواحد. احدى الاشياء اللي بيتم عليها بيع المنتج على انه منتج مفيش زيه، كانوا بيبيعوا باستراتيجية علشان تحس ان البرودكت بريميوم لازم يبقى البرايس برضه يبقى بريميوم، برغم ان تكلفة الكان الواحد لا تتعدى 9 سنت. بس في الحقيقة مش هو ده سبب ارباحهم. الماركتنج يا عزيزي المشاهد هو العنصر الاكبر في شعبية ريد بول القوية دي، واللي بيخلي اي منتج في العالم مشهور هو بسبب الماركتنج. بس خطة ريد بول لتسويق المنتج بتاعها مختلفة شوية عن باقي الشركات، وده السبب اللي مخليها موجودة في كل حتة في العالم. التسويق زمان كان اصعب شوية عن دلوقتي. السوشيال ميديا لما جت غيرت حاجات كتير قوي، بقى في براندات كتير قوي ما كانتش مشهورة اخدت وقت اقل في فكره انها تتشهر بسبب وجود السوشيال ميديا. بس لو رجعنا بالزمن 30 سنه هنلاقي ان في كام طريقه بس للماركتنج يتعدوا على الايد، منهم انها تعمل اعلان على التلفزيون، ولكن ده كان محتاج تكلفه عاليه قوي. وعلشان ريد بول كانت لسه شركه صغيره، فكره ان انت تعمل اعلان على التلفزيون ده امر ما كانش متاح لهم من الاساس بسبب البادجت بتاعتهم الصغيره. فنفذوا الخطه الاتيه، راحوا للناس المؤثره في الجامعه والمحبوبين واللي اغلبهم طلاب
يدوهم علب ريد بول كتيره جدا ويقولوا لهم اركبوا العربيه دي واللي برضو عليها شعار ريد بول موجود في كل حته، ووزعوا على الناس العبوات بتاعه ريد بول دي ببلاش، مقابل التعب ده نديكم مبلغ لا بأس به. المنتج الاسلوجان بتاعه انه انرجي درينك وبيعطيك جوانح والكلام الجميل ده، وده معناه ان انت هتبقى مركز اكتر، هتجيب درجات اعلى، وهتبقى مؤثر ومحبوب زي الناس اللي بتوزع ريد بول دي. وبعدها ريد بول يجيبوا برضو البنات الجميله اللي موجوده في الجامعه يعملوا نفس الاستراتيجيه معاهم، خدوا الكنال بتاعه ريد بول دي وزعوها على الناس ببلاش. ولو فكرت فيها تلاقي السمبات هيشتروا بعدين بسبب البنات الجميله دي. الخطه الاولى الريد بول نجحت نجاح قوي جدا، لان شباب الجامعات كل ما بيمشوا في حته بيلاقوا ريد بول. لو انت اخدت بالك من اللي ريد بول بتعمله، ريد بول المين تارجت بتاعهم هم الشباب. ما تسالنيش ليه، لان انا فعلا مش عارف، ولكن اعتقد او اتوقع يعني ان ممكن علشان احنا اكثر حيويه واكثر نشاط يعني ده اللي جالي على بالي دلوقتي. بس لسبب ما الموضوع ظبط معاهم. ومن الخطه رقم 2 لاستهداف الشباب، اشوف الشباب بيروحوا فين بعد الجامعه، وبرضه هيبقى هناك في ريد بول. البارات او الحانات يمدوا البارات بريد بول ببلاش علشان يعملوا الميكسات والكلام ده. وساعات ريد بول كانوا بيجيبوا عبوات فاضيه ويرموها بره البار وجوه البار وفي كل حته في الشارع، علشان طول ما انت ماشي انت بالنسبه لك دي كانت حد يشربها ورماها، فانا عايز اجرب انا كمان ايه ريد بول الناس كلها بقت فجاه بتشربه ده. وفي اول سنه زي ما كنت قايل لك هم باعوا 1,000,000 عبوه، وفي تاني سنه باعوا 2 مليون عبوه، وفي تالت سنه باعوا 4 مليون عبوه. وده بالمناسبه رقم كبير قوي لشركه لسه بادئه. بعد اول 4 سنين فكره ان انت تعمل اعلان على التلفزيون ده كان بالنسبه لهم شيء لسه غالي جدا وريسك عالي، لان انت ممكن تدفع كل اللي انت عملته في اخر 4 سنين والعائد مش هيبقى بالقوه اللي انت متخيلها. ريد بول لاحظت ان الاكستريم سبورتس اللي هي الدراجات الناريه اللي بتفضل تنط من على جبل لجبل والعجل اللي يجري على رامب ويقوموا يعملوا شقلباظات كده في الهواء مش عارف ايه، الحاجات اللي فيها ادرينالين عالي دي، لاحظت ان ما فيش شركات كتيره عامله لها سبونسر، فقررت انها تستثمر فيها، مش عشان بس تبقى انرجي درينك ولكن يبقى كمان لايف ستايل. لو خدت بالك هتعرف ليه كانت ريد بول من اوائل الشركات اللي بتدعم الجيمنج سين. لو انت جيمر زيها اكيد هتكون خدت بالك من حاجه زي كده، لان الموضوع نفع مع الاكستريم سبورتس لما كانت رياضه اندر دوج. مع الوقت النوع ده من الرياضات اتشهر جدا، ولما تيجي تفكر فيه او تشوفه بالصدفه اول حاجه هتيجي على بالك هي ريد بول. نفس الموضوع حصل برضو مع الجيمنج سين او عالم الالعاب، مفيش ايفنت للجيمرز الا وريد بول بتكون الراعي الرسمي للايفنت ده، والموضوع فعلا نجح معاهم. المرحله رقم 4، ليه ممكن ابقى الراعي الرسمي للفريق لما ممكن انا اكون الفريق نفسه؟ الموضوع بدا مع متسابق الفورمولا 1 النمساوي جيرارد بيرجر. في سنة 1989 أصبح جيرارد بيرجر أول سبونسرد أثليت، ومن سباقات الفورمولا 1 لكرة القدم، ومن كرة القدم للآيس هوكي، حتى بقى ليهم تيمز في الرياضات الإلكترونية، لحد ما وصل النهاردة وبقت بترعى أكتر من 500 رياضي. وده مخلي الشركة مش بتعتمد أرباحها كلها على بيع المنتج، ولكن الفرق دي ذات نفسها بتدخل لها أرباح كفاية. ومش بس كده، انت في كل مرة مثلا في اي مؤتمر صحفي بيذكر فيه الفريق ريد بول الالماني، انت في عقلك اللاواعي ريد بول. والموضوع كبر معاهم وما بقوش مجرد رعاة للايفنتس، بقوا هم اكشلي الايفنتس ذات نفسها، وكل ده فلوس بتدخل للشركة. ومع كتر الفلوس بيوسعوا من المنتج بتاعهم اكتر واكتر. We are not gonna make the history, we are the history. احنا مش هنعمل التاريخ، احنا التاريخ. وده كان شعار المرحلة رقم 5. في عام 2012 ريد بول تخطط وقرر انها تطلع فيليكس بامجارتنر للفضاء على بعد 39 كيلو متر من الفضاء الخارجي، وينط ويوصل لسرعة 1357 كيلو متر في الساعة.
That's insane. بغض النظر ان الموضوع اتصرف عليه كتير جدا، وريد بول خططت لمده سنين طويله جدا علشان توصل لحاجه زي كده، الموضوع كان فعلا مجزي معاهم. الموضوع مش بس على مستوى ان هم عملوا اعلى قفزه في التاريخ وان كانت اعلام ريد بول مغرقه المكان، ولكن ده كان اعلى لايف فيوز في تاريخ اليوتيوب. والنتيجه بتاعت كل ده ان ريد بول مستحوذه دلوقتي على 80% من سوق مشروبات الطاقة. ريد بول من سنة 1987 لحد دلوقتي بايعة 100 مليار عبوة. Good salesman will sell you the product without showing that he is selling you the product. البائع الشاطر هيبيع لك المنتج من غير ما تعرف ان هو بيبيع لك المنتج. ريد بول ما كانش دايما بيبقى عندها الفرص المهيئة ان هي تبيع المنتج بتاعها. هم عملوا فعلا زي ما قالوا بالظبط they created the market. لو اخدت بالك ريد بول عمرها ما ركزت على الطعم طول الفترة اللي فاتت دي. انا شخصيا مش بحب طعم ريد بول، وحتى مش بيسوقوا للمنتج بتاعهم كمنتج، ولكن ريد بول تركيزها الاول والاخير ان هم يبنوا البراند بتاعهم على قصة. ودي النقطة اللي انا عايز اوصل لها. لما حصل موضوع المقاطعة والناس ما كانتش باقية بدايل، فظهرت المنتجات المحلية، ودي كانت الفرصة الأعظم في تاريخ الإنتاج العربي كله إن هم يبتدوا يظهروا. فرصة حرفيا لا تعوض. ولكن اللي حصل عشان أرباحهم زادت بشكل خيالي بالنسبة اللي هم كانوا بيبيعوه قبل كده، عملوا بس إن هم زودوا الإنتاج بتاعهم، ما استغلوش السوق فعلا، ما استغلوش ان في ناس فعلا عايزه تستبدل المنتج اللي هم اتعودوا عليه طول السنين اللي فاتت ده بمنتج محلي. والدليل على كده ان لحد دلوقتي لسه في ناس مش مقاطعه. ما جاتش فكره مثلا ان انا اسوق للمنتج بتاعي بشرائي للمنتج ده اكون انا بجاهد مع اخويا هناك، او بشرائك للمنتج الفلاني انت بتموت اخوك. ولكن لما تشتري المنتج بتاعنا الجامد جدا المحلي، انت مش بتموته، انت كمان بتساعده، لان جزء من ارباحنا دي بنديها لهم هناك. ما عملوش قصه هي تبان كليشيه شويه، ولكن 100% كانت هتجيب نتيجه. مثلا انا واحد هزل جدا ضعيف جدا بشتري من المنتج الفلاني، ولكن بشرائي للمنتج المحلي وفيه الخلطه السريه القويه جدا بقيت قوي وعندي عضلات وبساعد وبقضي على الاعداء والليله دي كلها. هي زي ما بقول لك هي كليشيه، ولكن كانت 100% هتجيب نتيجه. 100% هم اصلا بيبيعوا منتجاتهم بالمنظر ده. النسبه الاكبر من الناس بتشتري علشان القصه، بتشتري علشان اللي بيبيع لك شاطر وشاف انت ناقصك ايه وقال لك ان المنتج ده هو اللي هيكمل لك الشيء اللي ناقصك. وده اللي عملته ريد بول. تركيزها لو انت اشتريت المنتج هتكون بتشتري منتج بيديك جوانح، او تخليك تشتري علشان تقدر تركز اكتر، فتذاكر اكتر، فتجيب مجموع اعلى، فتبقى محبوب ومؤثر وسط الناس. ممكن تخليك تشتري عشان تبقى برو بلاير في اللعبه الفلانيه، او علشان تبقى متسابق فورمولا 1، او علشان تكسر الرقم القياسي، او علشان فريقك المفضل الراعي الرسمي بتاعه ريد بول. ولكن ريد بول عمرها ما هتبيع لك المنتج علشان طعمه حلو. سلام.